أحبة المشاهدين، رجعنا بعد الفاصل، قناة الدولة وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. هلا. اهلا اهلا وسهلا. هلا بالخير والبركة. اهلا وسهلا بكم وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. ابو منو حضرتك؟ ابو احمد. ابو احمد، كلمة لا على البال ولا على الخاطر شو تذكرك؟ ذكري. اكو اغنية. اي صحيح. من هو؟ رياض احمد. رياض احمد. رياض احمد، احنا جيل الطيبين نعرف. انت عيني يا طيبين، انت يقول جيل الطيبين. القدامى. انتم عم انتم الخير والبركة. الله يخليك ويحفظك. عم ابو احمد، انتم الفخر مالتنا انتم. الله يخليك. والله العظيم احنا من بعدكم بعد ها هي. الله يخليك. قناة الدولة، لا على البال ولا على الخاطر. ايوه، تريد تروح تريد تهاجر، المن تقول تريد تروح؟ والله يعني ما عندي احد يريد يروح. ما عندك احد يروح شو نقول له؟ يريد يروح يهاجر؟ اي عندي بنتي والله. وين هي؟ بنتي هنا بالعراق تريد تهاجر لامريكا. نصيحة، شو اسمها هي؟ دقيقة، شو اسمها؟ مريم. اختي مريم. بالقران الكريم انا كنت في فنلندا عايش، صار لي 6 اشهر يعني عايش في فنلندا. نصيحة من اخ عمار زهير مقدم برامج لا على البال لا على الخاطر، اي واحد، هاي نصيحة لله خذوها من عندي. انا هاجرت وطلعت بحر وشفت الخطورة والله يعلم، وانا مع العلم اهلي في فنلندا. اي واحد يا بدي اصبر، قاعد تحكي امك عوفه ذبحني. اي واحد يريد يهاجر نصيحة لا والله العظيم مثل هذا البلد. هي مو تهاجر لم شمل قسمتها. اي لم شمل خطيه. بعد ايش قد راح تبكي هناك؟ مو هي تبكي، احنا راح نبكي. انتو هي خذوها من عندي. اي المأساة علينا. خطيه وين خطيه راح تروح هناك؟ راح تروح لي بابا ارجع. اي انا قلت لها اول اسبوع هسه بابا برجع. والله العظيم اول شهر الدور البكي. هي مريم. مريم تذكريني مريم هذا اللقاء. ماما وين؟ مع الاسف يوم ما ارجع. قسمتها قسمتها. وش اسمها زوجها؟ اسمها حسين. ابو علاوي دير بالك على مريم. ابو علاوي كل شوية وخابرها، كل شوية وين رحتي وين جيتي. طيب بس في البداية، بس من تروح هناك بعد ما يتخاف. بعدين يوميا هلا عمو شلونك حبيبي عمو شو اخبارك؟ صحيح. بس تروح مريم كل 6 اشهر هلا عمو شلونك؟ مو صحيح؟ يقول صحيح صحيح والله. ابو علاوي. الله يخليك ابو عمو احمد. قناة الدولة اريد تهنئة خاصة وعامة بما انه هسه احنا مقبلين على سنة 2026. ان شاء الله ان شاء الله العام القادم عام 2026 إيه؟ عام الخير والعطاء والسعادة لكل الشعب العراقي. امين يا رب العالمين. شريطة ان يتجاوب السياسيون مع ابناء الشعب. امين يا رب. ان يتنازل السياسيون عن مكتسباتهم، الله. عن فوائدهم، الله، الى المجتمع الفقير، المجتمع التعبان. احنا ماكلين خبزه زينين، بس المجتمع الواقي كله مجتمع تعبان وضعيف. والله صح. والاخوان بالحكام بالعراق شوية خلي يتنازلون من البرج العاجي مالهم، خلي يباوعون على الفقير شوية، يباوعون على الفقير، يتنازلون ينزلون من البرج العاجي هذا مالتهم اللي قاعدين بيه. اي والله اي والله. احنا الشعب لا حول ولا قوة الا صح. ومع الاسف في هذا احنا هاي تهنئة عامة، نريد خاصة. خاصة انا اهدي تحية خاصة لزوجتي ام احمد. ام احمد اللي هنا قاعدة. اللي هي هنا قاعدة. شو تقول لها؟ اقول لها كل عام وانت بالف خير. وانت بالف خير. الف خير، واولادي كل عام وهم وزوجاتهم بالف خير. يا رب ان شاء الله بمليون خير. اكو اغنية دائما تسمعها تتذكر ام احمد، يا هي هيك انت بينك وبين نفسك. والله انا ضعيف بالغناء. ضعيف بالغناء. بالغناء بس كبير بالحب. اكيد. مو؟ اكيد. تحب ام احمد مو؟ اي طبعا. ايش صار لكم متزوجين؟ صارنا 35 سنة. 35 سنة. يا ربي بجاه الحبيب محمد العمر كله انت ام احمد. الله يخليك. دير بالك عليها وعلى مريم. اريد بابا درجه. هي هاي المعاناة. وين هي؟ وينها؟ تذكرين اخويا، تذكرين مريم. بعد شفت اخويا عمار اول اسبوع. اي لا فرحانة امريكا وبالك عن ثاني اسبوع. ثاني اسبوع اي صحيح. ماما ايش برك بي اليوم؟ احنا هاي اللي مستغربين. الله كريم ان شاء الله. ان شاء الله الله يسعدها. احنا نقول الله يسعدها بس. ان شاء الله ان شاء الله. اذا انا اشكرك جدا، ممنون من هذا اللقاء من قناة الدولة. اريد تهنئة قناة الدولة. شكرا جزيلا لكل العاملين. العاملين في قناة الدولة، وخاصة الفريق العامل معاك. المصورين الابطال. المصورين والمخرج. أبطال. كلكم ابطال. على الراس، على الله الراس. يخليك. اذا اعزائي أشكرك. المشاهدين، اشكر عم ابو احمد وربي يحفظه، كلام عسل. هم ذول العراقيين، هم ذول الاصلاء. يا ربي ان شاء الله سنة 2026 سنة خير ومحبه وسعادة على شعبنا العراقي من زاخو للفاو. الفاو ان شاء الله. وفاصل.